السلام عليكم الخوت، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ تحياتي لكم. اليوم نعاودو واحد القصه بحال دايما. بدات القصه بدات من بلجيكا، تسالات في هولندا باش تعرفوا هاد العالم مخدرات كيفاش عامل الخوت. انا كنعاود هاد القصص كنعاود هاد القصص التجربه ديالي اللي عشتها هي انا من ديك العالم مخدرات، اللي تما اللي استنتجت من ديك العالم كلشي ما صالحش. ديك العالم ما صالحش هايدا نيشان، ما صالحش فيه المشاكل، فيه اقتلاع، في توضر حياتك في السجون، تبقى من السجن للسجن، تبقاو من السجن تبقى موضر بالعربيه، تبقى غير من السجن للسجن. هي تسمى الخلاصه ديال هاد العالم مخدرات. اليوم نعاودو واحد القصه واحد السيد ما نذكروش السميه ديالو، الله يرحمه، تا هو كان في هاد العالم مخدرات. مشى باقي صغير، ولد 29 عام، ماشي شي واحد كبير، تا هو كان مختص في ديك الميناء، ديك الميناء انتويربن معروف. ديك الميناء نص الجرائم اللي وقعوا خصيصا بعدا في هولندا وبلجيكا وفي ماربيا حتى في اسبانيا، راه بزاف الجرائم وقعوا في اسبانيا. تما الانطلاقه ديالها بدات من مارسا، من ديك مارسا انتويربن، علاش تسرقات فيه بزاف السلعه، وقعوا فيه المشاكل بزاف، الناس كيصيفطوا السلعه كيديوها لهم، واخا الا تشبرتي داوها لك البوليس ما كيتيقوش هاد الناس، ما يتيقوا، واخا تقول لهم راه السلعه تشبرات ما يتيقوش فيك، كيقول لك انت اللي سرقتيها خصهم يصفيوها لك. هاد الناس العالم مخدر ما معاش الرحمه مره. براسي واحد المره واحد كميه صغيره وصافي، خبعتها في واحد الموطع، ملي رجعت السلعه عندها ما لقيتهاش. ملي جيت لديك السيد قلت له ديك السلعه مشات، قال لي دبر فيها، قال لي انا ما تقوليش مشات، معاهمش الرحمه هادو. وهيداك دبرت انا، عدلت المسائل ديالو، عطيت له رزقو باش ما يوقع لي معاه شي مشكل. بداو هاد القصه ديالنا اليوم الخوت. هاد السيد هذا باقي صغير، شاب، تا هو 29 عام، تا هو داخل في هاد العالم المخدرات، تا هو زعما باغي يعمل تما يدبر على راسو. بدا مع واحد المافيا، ديك المافيا كانوا كيجيبوا السلعه تا هما، كاينين بحال نقولوا بحال ترونسبور. دابا هادو ما كيجيبوش بزاف د السلعه. هذا المشكل وقع لهم على واحد 56 كيلو، 56 كيلو د السلعه، جابوها من كولومبيا. وهاد السيد اللي توفى هو كان مختص تا هو في ديك المارسا كيخرج لهم السلعه، عنده الطرق ديالو كيفاش كيعمل، عنده الدراري ديالو كيخرجوا له السلعه، ثلاثه بهم باش يخرجوا هاد 56 كيلو لديك الناس، باش هما كيتخلصوا عاوتاني على حساب كل واحد باش كيتفق. راه ديك المره ملي وقع لي ديك المشكل اتفقت معاهم بالفورو، هادو اتفقوا معاهم بواحد العدد الفلوس عاوتاني باش يخرجوا لهم ديك 56 كيلو. صافي، وعملوا الخدمه عاوتاني، خدموا مع بعضياتهم، نشحات لهم القضيه، خرجوا السلعه. ولكن في هاد 56 كيلو وقع لهم واحد المشكل كبير. صافي، ثلاثه بهم اتفقوا مع ديك الناس اللي غيجيبوا ديك السلعه، ديك الباترون بالعربيه، اتفقوا معاه، قالوا له صافي نخرجوا لك السلعه بحال دايما، تعطينا ديك المقدار ديال الفلوس اللي كيتفقوا عليه دايما. صافي اتفقوا، عجب ليهم الحال، دابا كيستناو ديك السلعه غتوصل باش يعطي لهم اوكي، واش الاثنين ولا ثلاث ولا الاربع، ولكن نص الكبير السلعه كتخرج بالليل. صافي، نهار اللي وصل تما، النهار اللي غيخرجوا ديك السلعه، اتفقوا داو الطوموبيله ديالهم. صافي، بداو كيقطعوا ديك الشباك من غيدخلوا لديك المارسا، شحات ليهم القضيه، بداو دخلوا في ديك كونتينيدور، قطعوا له ديك شنو كيقولوا له، ديك المهم ديك اللي باش كيتشد ديك كونتينيدور، قطعوهم له، خرجوا ديك 56 كيلو، لقاو في ديك الموطع اللي عطا لهم تما فين غيلقاوها. علاش ديك فيه النوامر، ديك مرسى فيها نوامر، بزاف د النوامر اللي فيها، راه مرسى كبيره ماشي صغيره، راه تلقى فيها النمره 10 20 50 60 على حسب الجهه اللي فين كتجيب. ولكن النص الكبير جهه كتكون حدا البحر، كيقربوا لك للبحر. علاش كتدخل من واحد الشارع صغير، ما تدخلش من تما ديك المره صراحه، كتدخل من ديك الشارع، كاين ديك البحر هنايا، ماشي بحر، المهم الواد. صافي، خرجوا ديك 56 كيلو، عملوها في الطوموبيل. ولكن البوليس ديك العساس اللي تما في ديك المرسى ما تفاهموش معاه. كيكون واحد العساس تما، انا ملي دخلنا ديك المره كيكون عنده بيكالا ديالو، عنده بيكالا، ولكن بوليسي
كيكون مسنح، كيكون عنده اللبسه ديال البوليس في ديك الكاسادوره ديالو فيها بوليس، كيكون عنده فردي ديالو، كيبقى يدور. شافو متصل بالبوليس، خاف ديك البوليسي بوحدو غيجي لعندو. علاش ديك الناس ملي كيدخلوا ديك المارسا ما كيدخلش هيدا كيمشي بكاسادوره تما على ظهرو كيدخل، راه كيمشي مسنح، حتى هو راه عول على كلشي باش تمشي لديك العالم، باش تدخل ديك المارسا ما كتدخل ليهاش هيدا براسك وصافي، كتدخل غير هيدا ماشي عامل كاسادوره، ماشي تخرج السلعه، لا ما نعرفش كل يمكن ما نعرف مع ما تصادف، يمكن تصادف مع شي ناس اخرين تا هما في اخبارهم بان كاين 56 تما وقع المشكل، بداو يتقاتلوا مع بعضياتهم. هيدا شحال من مره كتوقع هيدا، انت كتفاهم مع السيد باش تخرج له السلعه، كاين واحد مافيا مختصه كيتجسوا على ديك الباترون اللي كيجيبوا السلعه من كولومبي، كيتجسوا كيعرفوا بحال اللي كيخترقوا له التليفون ولا المهم كاين كيعسوا عليك، كيعرفوا انت فوقاش كتجيب السلعه، فوقاش كتخرجها من المارسا. الا تلاقيتي مع هاد الناس راه ما يعقلوش عليك، يمكن يتيريو فيك، راه 56 كيلو ماشي راه فلوس، راه ما يتفاهموش معاك، يقتلوك يرميوك ديك الماء، ما فيهاش اللعبه هادي. شحال من مره وقعت هيدا. صافي نشحت لهم قضيه. ديك العساس اللي تما في ديك مرسى شافو متصل بالبوليس باش ما يعيقش، باش ما يجيش لعندهم، عطنو تما شي روينه، شوفوا واش يقتلهم ولا يقتلوه، وحده من جوج، ما فيهاش اللعبه هادي مره. باش داخل على 56 كيلو راه صافي كيعول على واحد الحاجه، صافي بحال القلب ديالو حيدوه خلاه في الدار. هذه هي الصراحه الخوت. صافي دخلوا شافهم ديك العساس اللي تما، اتصل بالبوليس. ديك البوليس عاملين لهم تما علاش قريبه ديك قريبه الكوميساريه تما. صافي عاودوا خرجوا ديك الناس 56 كيلو عملوها في الطوموبيل، باغي رانكاو الطوموبيل باش يخرجوا، لقاو البوليس داروا بهم، ما عنده فين غيهربوا. بزاف البوليس علاش ملي كتسمع البوليس الا اتصل شي واحد قال لهم راه كاين السلعه في هابل، راه كيجيو بزاف، كيجي واحد ماركه البوليس عاوتاني زايد، ما كيجيش شي بوليسي هيدا عادي، وصافي كيكون واحد البوليس عنده تجربه في داكشي، فهمتي. واخا تيري عليه بقرطاس يتيري عليك، المهم ما يتفاكش معاك. صافي داروا بهم ديك البوليس، شبروهم بديك الطوموبيله، ثلاثه بيهم، ثلاثه الاشخاص، ديك 56 كيلو داوهم للسجن. صافي داوهم. ديك الباترون راه ما في خبارو والو، كيستنى الدراري يخرجوا له السلعه باش يتصلوا فين غيديوها له باش يحطوها لهم. علاش ديك الناس داو نص الفلوس، كيبقى النص اخر حتى كيستسلم ديك الشخص ديك الشحنه ديالو بالعربيه، ديك 56 كيلو باش يكمل لهم الفلوس. ديك ثلاثه ما بانوشي، باترون كياكل تما كيفتش عليهم واش سرقوا لي السلعه ولا بحال هكذا. كتوقع الاقتلال خويا. علاش النص الكبير ديك الجرائم اللي وقعوا في اوروبا خصيصا بلجيكا وهولندا على هاد المارسا. علاش المارسا كيخرجوا، كاينين الناس كيخرجوا السلعه بزاف، ها هي ماشي بزاف، راه شبروا واحد العدد، راه ما يدخلكش للراس بزاف، باش عاد وقع الاقتلاع ولا وقعوا الجرائم، وقع شي حاجه زايد. صافي داوهم للسجن. صافي ملي داوهم للسجن بداو كيعملوا معاهم التحقيق، شكون هذا شكون هادو، باش بدو واحد ديك ثلاثه الدراري عطاو لهم 3 سنين ثلاثه بيهم، ولكن واحد منهم جوج دراري ما عندهمش الوراق بقاو في السجن. ديك السيد اللي عنده الوراق عطاو له ديك الساعه اللي كيعملوا في الرجلين. الدراري اللي في اوروبا راه غيعرفوا ديك الساعه كيعملوها لهم، ديك يقول كيعطيو لك واحد المسافه ما تفوتهاش، على حسب ديك المسافه. كاينين الناس اللي كيعطي لهم ديك الساعه كيمشي يخدم، يسالي الخدمه يرجع للدار على حسب، وكاين كيعطيو لك 100 متر، المهم على حسب انت والجريمه اللي عملتي انت. هاد السيد كان كيتبعهم تما، كيدوز الحبس ديالو في الدار، ممنوع يخرج، ممنوع كيبقى غير مضروب من الباب الدار يطلع، ممنوع يخرج الباب. الا شافوك ما كتعمل شي حاجه يمكن كيعطيو لك تمشي تخدم وتجي للدار على حسب، ولا تمشي تسخر تجيب شي حاجه ما تاكل ترجع للدار، كتجوز الحبس ديالك في الدار. كيعملوا لك ديك الساعه في رجلين وكيراقبوك، باش الا شافوا شي حاجه ماشي هي هذيك يجيو لعندك يرجعوك للحبس. صافي هادشي اللي كاين. ديك الجوج اللي ما عندهمش الوراق بقاو في السجن، عطاو لهم 3 سنين. هاد السيد بقى في الدار بحال الا قناط، بحال الا ديك الباترون كيفتش عليه، جالو الخبر بان كيفتش عليه غيصفيها له، قال له 56 كيلو، قال له راه حنايا مشينا للحبس، رانا عملوا لي الساعه في رجلي، رانا بحال الا في الحبس. قال له ما كاين لا حبس لا والو، وما تاقوش. واخا قالوا راه حنايا دوزنا الحبس، كيقولوا لا السلعه ديالي انا كنعرف السلعه ديالي. علاش شحال من فيديوهات كنقولها لكم الدراري، كيقول لكم هاد العالم مخدرات، واخا تقول له انا في الحبس
ها السلعه راه شبروها البوليس ما يثيقوش فيك، كيقول لك انا اتفقتي معايا تخرج لي السلعه خرجها لي جيبها لي، ما عادش اللعب هادو. صافي ديك السيد مسكين اللي خاف ديك باتروني اخر ما تاقش فيه، كيقولوا راه فلان راه السلعه تشبرت راه هي عند البوليس وحنايا خارجين من الحبس. انا خرجت من الحبس، ديك جوج دراري اللي معايا هما في السجن راه 3 سنين عطاونا، انا كنجوز الحبس انايا في الدار. شوف عاد باقي يلاه 3 سنين، شوف واش يزيد لهم شي حاجه ولا شنو يعملوا معاهم. كيراقبوهم كيقول له راه انا في السجن الساعه، كيصور له ديك رجلو بان عنده الساعه في رجلو. هذيك باترون كيقول له انا ما كنعرف والو، كنعرف 56 كيلو ديالي ولا عطيني الفلوس ديالها. باش تشوفوا ما كيتعاتقوش، ما معاهمش اللعبه ديال الناس مره. العالم مخدرات ماشي ما مزيانش الخوت. علاش انا كنعاود هاد القصص؟ باش بزاف الناس ما يتيحوش في هاد الاغلاط، باش بنادم يمشي يخدم الحلال ديالو احسن حاجه. هاد العالم مخدرات ما صراحش فيه المشاكل بزاف، فيه المشاكل بزاف الخوت. وهاد السيد باش هرب واحد المدينه في هولندا، قطع ديك ياخر ديك الساعه اللي عملوا له في رجلو. واحد صاحبو عيط له كيتيق فيه بزاف، هربوا لديك المدينه في هولندا. هربوا صافي ديك باترون ساق الخبر بان ديك السيد هرب من بلجيكا، مبقاش في ديك الدار. كان كيتجسس عليه في ديك الدار، كان باغي يصفيها له في ديك الدار بالعربيه، ولكن ديك السيد ميعاقب ديك الباترون ديالو باغي يقتلو في ديك الدار. هذا هرب لهولندا. صافي مبقاش ديك الكارطه ديالو. دابا صدق ديك الباترون ديالو باش يصفيها له كيفتش عليه، صدق البوليس بلجيكا كيفتشوا عليه علاش هرب لهم السجن. قطع ديك الساعه هرب، خصهم يرجعوه، باقي كيسالوا له 3 سنين د الحبس. مشى لواحد المدينه في هولندا ما نسميوش ديك المدينه، مشى عمل ديك كارطه مزوره. عاوتاني بدا كيتمشى على ديك كارطه مزوره، وراني ديك المافيا ديك الباترون ديالو حالفان فيه غيصفيها له. صافي عول عليه غيصفيها له. حتى ديك السيد مسكين عارف راسو غيقتلو، هرب لديك المدينه في هولندا، عمل ديك كارطه مزوره. بدا كيمشي مع كاينين الناس عاوتاني في هولندا، عاوتاني كان كيعرفهم، عاوتاني كيتمشى معاهم تما. المهم مخبع، غير مخبع وصل. صافي ديك المافيا حلفان فيه، عنده ديك الناس ديالو اللي كيجيبوا له الخبر. كاينين الناس اللي كيجيبوا لك الخبر واخا تهرب فين ما هرب تيعرفوك فين انت. عرفوه في ديك المدينه، وفين غيقتلو قتلوه في وسط الشارع عامر ببنادم. باش تعرفوا هاد المافيا ما فيهمش الرحمه، مره ما يرحموكش الا ديتي لهم شي حاجه. ولا من احسن ما يخرج من ديك الطريق صراحه. هي هادي في وسط الشارع كبير، الناس كلشي تما هودو. عنده 3 الناس صافي صيدو فين هو، فين ماشي بديك الشارع. كان ماشي بديك الشارع، عرفوه بانه هو، جابوا التحقيق بانه هو نيشان. الطوموبيله ديالو مشاو 3، عملوا 3 الماسكارات. 3 الناس وصلوا لعندو بداو كيتيروا فيه في وسط الشارع كبير عامر بالناس. ودو عنده ديك 3 الطوموبيل عاملين ماسكارا، ما تعرفهمش شكون هما. واخا تشوف ديك كاين الشارع، تشوف ديك الكاميرا تطلع ديك الطوموبيله، واخا ديك ماتريكولا كتلقاها مزوره، ماتريكولا ما والو. تلقى ديك الطوموبيله سرقوها مشي مدينه اخرى، باش يعملوا بها هاد الجريمه، يخرجوها على لوتورو، تعطيونا العافيه. قلت لك راه صافي مشيتي. هاد العالم مخدرات هيدا عام خصيصا في هولندا وبلجيكا. شوف واش يشبروهم ولا ما يشبروهمش، يشوف واش ولاد البلاد ولا ماشي البلاد كيجيبوهم على برا من امريكا اللاتينيه ولا من كولومبيا. المهم بزاف كاينين. غيقضي الغرض ديالو، كيشبر الطياره كيرجع، وفاتش على اللي قتل فلان. ما تشوفوش باش تعرفوا هاد العالم مخدرات كيفاش عامل. صافي الخوت هاودو عندهم ديك 3 الماسكارات ما تعرفهمش. واخا كاين ديك الشارع فيه كاميرا، ما طلع والو ديك الكاميرا. الطوموبيل ها هي الماتريكولا ولا ديال من الله. تيراو بيه ب3 بيهم، كيتيراو ديك القرطاز، تعرفوا بان صافي صفا والو. وسبحان الله العظيم ديك السيد مي صافي هربوا هادوك، جاب ديك بروسيل داو. بقى يومين في كلينيكا، ما باقي شي حاجه، مسكين فيه الروح. بداو كيعالجوه، كيعملوا معاه محاولات باش ينقذوه. بقى يومين في ديك كلينيكا، توفى. صافي توفى. صافي كيفتشوا على هاد الناس ما بانوهمش. علاش كنقول لكم ما يقتلك ما تعرفوش. يهرب في هولندا، يقتلك في هولندا، يدخل لبلجيكا، يشبر الطياره، يرجع لبلادو. فين تعرفوا؟ ما تعرفوش. وهيدا ما بغاش قتلو هذا، وبقاو كيتبعوا العائله ديالو باش يخلصوا لهم ديك 56 كيلو. دابا السيد قتلوه صافي، فضوا اللي عمل معاهم
ديك تسمى ديك باش يخرج لهم السلعه صافي صفاوها له. ديك جوج اخرين باقي في السجن هادوك يخرجوا عاوتاني صفيوها لهم، ما تعاقدوا تسمى ما يعقلوش عليهم. هذا هو العالم ديال الاجرام المخدرات. ودابا تابعين حتى العائله ديالهم. ديك السيد اللي قتلو كيقول لهم ديك 56 كيلو راه السيد باع ديك 56 كيلو، الفلوس عندكم في الدار خصكم تعطيوهم لنا. مشى صافتو عندهم شي ناس كيهضروا معاهم، قالوا لهم راه ما خلاها هنايا لا فلوس لا والو، راه السيد ديك الشيء راه يلاه خرج من الحبس، حنا ما عارفين والو، عطيونا الاتساع. والو ما بغاوش يتعاطقوا معاهم، بغاو يصفيو ديك العائله كامله باش يمحيوها من الاثار، باش ديك الفلوس 56 هما ديك الباترون صحابو. ديك السيد راه باع ديك السلعه. السيد السلعه شبروهم البوليس داوهم للحبس، ما تاقوش فيه. علاش انا في الاول كنقول لكم هادو ما كيتيقوش، واخا تقولوا السلعه داوها لي ما يتيقش، كيقول لك جيبها لي حضرها لي، ماشي شغلي، ما كنتفاهمش انا مره رزقي ردولي، ما تعملش معايا، ما تقوليش نخرج لك السلعه، خليني نشوف شي واحد ياخذ. هذا هو العالم ديال المخدرات الخو. باش باغيين نعملوا واحد المحاوله باش يصفيوها تما لديك العائله كامله، باش تعرفوا هذا العالم المخدر كيفاش عمل. اللي عمل معاهم ديك ياخر يخرج لهم السلعه قتلوه في هولندا صفاوها له. دابا خاصهم يصفيو ديك العائله كامله باش تما يتهناو، باش يحيدوا الشك بان ديك الفلوس 56 كيلو ما ياكلهم حتى شي واحد. تعرفوا هذا العالم المخدرات. والسيد ديك السلعه تما ديك السيد مشى ضحيه، توفى على والو، ما سرق ما دا والو. وخاصهم يصفيو له والدو الوالدين ديالو وخوتو باش يصفيوهم كاملين، باش يعيش من طريقه عارفين الدار فين ساكنين هاد الناس. عندهم ديك متفجره ديك القنابل، هادشي كاين. دراري في بلجيكا راه عارفين هادشي، الناس اللي عايشين في هولندا وبلجيكا راه عارفين ديك القنابل. كيستعملوهم هاد المافيا باش تما يقضيو على العائله كامله. عارفين ديك الناس كينوضوا في الصباح كيمشيو للخدمه ديالهم، كيركبوا في ديك الطوموبيل، عاملين لهم ديك القنابل تما. ديك القنابل سبحان الله العظيم ديك الناس ما تفرقعات بالعربيه، ترتقات قبل ما ينوضوا في الصباح باش يرانكيوها. 3:30 الليل كيسمعوا ديك الطوموبيلات ترتقات تما. الانفجار وقع حدا باب الدار. شكون اللي عمل لهم ديك الانفجار؟ بلجيكا، راه ديك البوليس عارفين. الناس خافوا، بداو ديك الناس خايفين، بداو خاصو كيعيطوا على البوليس، كيقولوا الطوموبيله ديالنا تما عملوا فيها متفجره. البوليس ملي جاو عملوا التحاليل ديالهم، عرفوا ديك الشيء. علاش ماشي اول مره كتوقع تما، راه وقعت بزاف. شحال من واحد قتلوه هيدا كيعملوا لك قنبله في ديك الطوموبيل، انت غير كترانكيها كتمشي شي حاجه كتفرقع بيك. كيستعملوا هاد المافيا هادو معروفه في بلجيكا وهولندا باش يقتلوك بقرطاس. كيقتلوك بواحد الطريقه اخرى عاوتاني بلا ما يصيفطوا عندك شي واحد، كيصيفطوا شي واحد كيعمل لك قنبله تما، حتى كترانكيها كتمشى واحد المسافه كترتق، ملي كتسخن الطوموبيل كترتق داك الشيء اوتوماتيك. باش تعرفوا هاد العالم المخدرات الخوت كيفاش عامل. السيد اللي خرج لهم 56 كيلو ما خرجها، شبروه البوليس، عطاولو 3 سنين د الحبس. ديك الباترون ما تاقش فيه، ها هو صفالو قتلوه. ما تاقش هيداك، قال له راه عنده فلوس في الدار، خصو يصفيلو الوالدين ديالو. باش تعرفوا العالم المخدرات كيفاش عامل. مشاو باغيين يصفيو الوالدين ديالهم، ما نجحات لهم شي قضيه. وديك العائله ديالهم دابا عندهم عليهم الحمايه من ديك الشرطه البلجيكيه، كيحميوهم معسسين عليهم ليل ونهار باش يعرفوا. علاش ما عارفينش ديك الباترون اللي عمل هادشي، اللي عمل ديك القنبله في ديك الطوموبيل اللي قتل ليهم ولدهم. دو كيعسوا عندك يجيو شي مرات تما عاوتاني للدار، كاينين كيعملوا كاميرات مخفيه ما تعرفهمش، يشوفوك في ديك الشارع عملتي طلعتي وهوتي، كيجيو كيهزوك ما تعرفش شكون اللي هزك. وهذه هي القصه ديالنا اليوم الخوت، باش تعرفوا هذا العالم المخدرات كيفاش عامل. قتلوا ولدهم وماشي باغيين يقتلوا الوالدين ديالو. علاش؟ ما تاقش بان ديك السلعه تشبرات. الناس ما يعقلوش عليه. قال العالم المخدرات من احسن النادم. انا كنهضر مع دراري في اوروبا، بلجيكا وهولندا، من احسن ما يدخلش لهذا العالم. ما فيهش الرحمه مره، ما تقولوش ارحمني ولا والو، كيعرف قتيل الدم، ما فيهش لا. وهذه هي القصه ديالنا اليوم الخوت، وتحياتي لكم وشكرا بزاف.